بس بدي اذكر بال competition تبع ال movie بهيدا ال weekend، تتصور انت والوالدة سيلفي بقلب السينما والشيف انطوان وراك، وبتشترك بالسحب على طقم مجوهرات للوالده cadeau السبت الجاي، يعني مش هذا السبت اللي بعده، من بعد ما نكون سحبنا نتيجة المسابقة اللي قبلها. اجى الوقت نستقبل نجمنا بحلقة الليلة. نجمنا هو احد نجوم الغناء الشعبي في سوريا، وله حضور جدا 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 كبير في حفلات لبنان وفي لبنان وبين جماهير لبنان، بحبوه كانه لبناني. ابو الجيك بتغني له اغانيه، يعني اغانيه جزء من يومياتك. سامحتك، سكة حلب، ابو الجيك، صارت سفر نفسيتي، عرفت كيف؟ بترددهم بدون ما تعرف انه هن لنجمنا وفناننا وضيفنا بحلقة ليلة الصديق حسام جنيد. روح. ايوه، هلا حسام جنيد، اهلا وسهلا فيك. مثل ما قلت احد نجوم الغناء الشعبي في سوريا وفي لبنان، ولكن هلا بتعرف شغله، انت في ظاهره معينة. نعم. اخر لنقول 10 سنين ما بقى في كثير فرق. بالك وين فتتني هيك دغري يا زلمة؟ لا يعني بس سلم عليك. لا بس بدي اقول شغله. قول. انت اول شيء اهلا وسهلا فيك حبيبي، يعني انت بدون ما تسلم علي، ما انت من اهل البيت معلم. حبيبي طول بعمرك. كيفك؟ شلونك؟ نحن عندك حبيب قلبي، نحن عندك وناطرين نسمع توليعتك. اول شيء كمان بدي اسمع معك للصبح اليوم زقفه للفرقة الموسيقية. شكرا اساتذتنا الكبار كلهم عرناكم اثنين، عرناكم اثنين عصام، وردوا لنا اياهم بس ايه ما تاخذوهم معكم. والله لنا الشرف يعزفوا معنا. ايه ايه بس بياكلوا كثير، بياكل كثير يعني. لا ما لي مصلحة، ما في مصروف اكل، ما لي مصلحة فيك ابنه ما بياكل يعني بده بكل. انا عندي عازف العود كمان نفس الشيء، سبحان كمان الله سبحان، اسم الله اسم الله اسم الله. يلا بكلفك منيح. ايه كثير. ايه بس خليني اقول انه اخر 10 سنين كنت عم بقول يعني عيب نقول او حرام نقول انه نجم الغناء الشعبي في سوريا، لانه خلص صار سوريا ولبنان حفلاتهم وحده تقريبا، عم بغنوا ذات الفنانين وين ما كان، عرفت كيف؟ فاليوم انت بالعالم العربي. ايه بالعالم العربي. انت اليوم حاضر بحفلات لبنان، ما هيك؟ حاضر كبير اكيد، وهيتات صفر نفسيتي، سكة حلب، سامحتك، كل في كثير اغاني بحطوهم بالنايتات وبيغنون ال one man show، بيغنون كانوا لالهم، صار كلهم بيغنون. يا اخي يغنون، انا لي الشرف كلهم يغنوها. تنبسط. بس هو المطرب اللي عم يغني هيدي الاغنية بيعرف انه هيدي لحسام جنيد. هو والعالم اللي عم تحضر. نحن لكن ليش عم تعبي حفلاتي انا مثلا؟ ايه مزبوط، اكيد عم بيعرفوا الحفلة ليش عم تعبي. اذا مثلا عم تحكي انت انه كلهم عم يغنون وعم ينسبون لهم، معناته انا لازم ما حدا يجي يحضر لي حفلة. لا بس انت لا الحمد لله بتفول والعالم كل يعني بس تكون انت بتعرف بيرقصوا على ايديهم، بيرقصوا ايام لول لهلا. طبعا شو الاغاني. بس اقول انه مرة حسام كان ضيفي بلول، ايه وقت عمل سامحتك، كان وقت عنده الاغنية مكسر الارض، بوقتها سامحتك كان كسر كل ال night club ات، كنت انت كان في تقصير هشام هذيك الايام، انا مني تقصير مني. انت لليوم مقصر. انا على صفحتي على الانستغرام فيها 700,000. اوف. صفحتي على الفيسبوك فيها 500,000، شو بجيب لك 30 مليون بشتريهم شري يعني؟ ايوه حلوة حلوة، اللي عنده 30 مليون بيشتري يعني. تعال لك شغله، في هلا عالم عم تشتري 20 مليون و30 مليون، بتطلع كم like؟ 100 like، 200 like. شو بدي فيهم انا كذاب، بتضحك على حالي يعني؟ ايه لازم يشتري 30 مليون معهم يشتروا 100 like، لازم يشتروا معهم 30 مليون. لا واللي عم يشتروا 30 مليون ما معهم مليون. هيدا الغنى، هيدا الغنى، هيدا الغنى. هلا اذا انت ما بتغني هيدا الغنى ما فيك تجمع 2000 شخص و3000 شخص. خلينا هذا اللي ماشي هلا، خلينا نقول انه هيدا اللي ماشي، خلينا نعترف باعتراف كل الناس. اذا ما بتعرف تغني هيدا الطرب ما فيك تجمع، فيك تجمع 500 بس ما فيك تعمل 3000 و4000 وترقصهم على الطاولة. خلص سيطر هيدا ما فيك تقول سيطر. اليوم الوضع اللي نحن وصلنا له بالفن تنقلب الموازين بلحظة. اوف، شو بتعمل ساعتها؟ أنا شو بعمل؟ ايه؟ بدك تمشي مع السوق. انت فيك تغني كل انا ما بغير، بغني كل الالوان بس انا ما بغير. هلا اجت من فترة شهر الاغاني العراقية، مزبوط، كسحت السوق. ايه؟ صح ولا لا؟ مزبوط. بس اليوم اللون السوري هو اللي ضارب الدنيا كلياتها. اليوم اذا ما غنيت هيدي الاغاني ما حدا حيجي يحضرك. okay، اللون السوري علما انه من زمان وقت اللي كنت انا غني هيدا اللون كانت العالم تقول شو هاللون هيدا اللي عم يغنيه مثلا؟ شو يعني ليه؟ كانوا ينتقدونا وقت نغني اللون والكنتي مسيحية، او كانوا يقولوا عنه شو يقولوا عنه؟ يعني كانوا يقولوا عنه سوقي. كانوا يقولوا سوقي. اليوم لانه انشهر كثير بلبنان هيدا اللون صار هو اللون الاول. اوف، كلمة كبيرة هي. خليني اقول شغله، انت لعيب ورق مزبوط، تلعب 400. طيب راح اسالك سؤال، اليوم بين النجوم السوريين مين ملك الكبه؟ صف واحد. كلكم صف واحد؟ كله صف واحد، بين النجوم السوريين ما في فرق. طيب بينك وبين حسين الديك ووفيق حبيب، مين القص الكبه؟ شو بدك؟ بدي سلامة قلبك. هلا انت جايبني لغني لك ولا لتفوت بالمشاكل؟ اثنين سوا. اثنين سوا؟ اثنين سوا، فوتك بمشاكل. بدك الصراحة. وبعدين بدك الصراحة. طبعا. احترامي لحسين ولا وفيق. وفيق قبلي انا وحسين بالنجومية والمصلحة. إذا بدك تجي الدغري. يعني أنت إذا قلت لك غني لحدا منهم بتغني لوفيق؟ بغني. بتغني لوفيق؟ ايه. ما عندك عقدة. لا شو اطلبني على الموت ولا شو؟ شو بدك بغني لك؟ ولا شو بدك؟ رح غني لك أحلى، أعطينا بيات بيات ال C. ما حبيت بيات ال C، لا بياتو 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 بياتو. عم بمزح، ما بعرف الفرق بيناتهم، بالنسبة لي حكي صيني هلا. بس هيك العالم. لا يا زلمة. ويلي يا ويلي يا ويلي، لا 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 لا، يا ولفي لا لا وغزالي شردت شردت لحالها، وغزالي غزالي شردت شردت لحالها. بدك شيء معروف، طلبني على الموت بلبي، شو بدك مني بعطيك، غنش هشام تغنش انا والله ميت فيك، طلبني على الموت بلبي، شو بدك مني بعطيك، تغنش يا حبيبي تغنش انا والله ميت فيك، تغنش يا حبيبي تغنش انا والله ميت فيك، او يلا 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 شو هالحلا ما شاء الله، يلا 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 على هشام يا ما شاء الله. ايوه بشكرك. بدها كبر كثير، ما بيغنوا لبعضهم الفنانين والله. ليش يعني؟ ايه والله ما بيغنوا لبعضهم للكل. طيب هن بيغنوا لي. بيتوتي، حسام بيتوتي ما بتظهر كثير. لا وبس اصحابك بعدوا، ما بتخاف انه الفن بده علاقات ومسيرات وهيك ولا؟ لا انا من النوع اللي ما بحب ما بتلاقي هذا الشيء بيأخرك؟ في علاقات انا عندي، بس انا ما ضروري والله كل ما بدي اروح على مكان اجي اقدح 7000 صوره. بس بتعمل ستوريات وما ستوريات ولا ما بتعمل؟ ما بحب هاي القصص، في عندي عالم مختصة بهذا الموضوع. طبعا عندك عالم هن بيعملوا ستوريات عنك؟ ايه يعني بيصوروني وبينزلوا على صفحاتهم. انا مالي نشط يعني على لا بس العالم انتبه، ما بدها تعرف، العالم انتبه، ما بدها حدا بده يعرف عن حفلاتك، العالم بدها تعرف عن حياتك اليومية. تمام. هيدا الانستغرام معمول لهيك. طب نزل story هلا على الانستغرام. انا؟ ايه من هون. اعطيني الموبايل. اعطيني الموبايل، نزل story. وسيم اعطيني الموبايل. وبعت بنكون عم نكسر القعدة لاول مرة. لمين بدك؟ لمرتك. الممثلة. ليش لمرتي يعني بدي ابعث لها؟ لصاحبتك. ما عندي صاحبه. يعني story انت بدك على الانستغرام؟ ايه story على الانستغرام، لا بعت story على story على الانستغرام، على ال calculator، على الانستغرام. يلا شو هذا على الانستغرام عم تساعد. هلا التيك تاك هذا الجديد شو اسمه؟ تيك توك. تيك توك تيك تاك بيتاكل تيك توك هذاك تبع. فوت على ال story علم فوق. ايوه بالزبط. ايه هون يقبلني ربك. ايوه ايوه لوين؟ هاي story مش الحال. يلا عمول انت صور. انا بدي اعمل، عم نقول نكسر القاعدة وانت بتعملها mention للمراة. ايه okay يلا. امارات مرحبا حبيبتي، اشتقت لك حبيبي. انا كمان. بس لانه اذا لحظة شوي لا طبعا طبعا، بس تقول شغله انه اذا قايل لك انه هو عنا، هو عنا، هي منهم بقى ظاهر او شيء، بس حتى تصدق انه منك ظاهر. مرحبا ليك صوتي شو عالي، خلص اسكت ليه؟ كفيني الحلقة واتكل على الله. طيب بس خلينا نقول صبي وبنت واسامي، اسامي اولادك. ايه دايما اسامي اولادك. ايه حطها على ال story بس. خلص اسامي اولادك. ايه okay عندك صبي وبنت حسام، الله يخلي لك اياهم. ابنك اسمه الوطن حسام جنيد، وبنتك اسمها احساس حسام جنيد. ليه سميت ابنك الوطن؟ الوطن لانه كان خلق وطن اول شيء، خلي لك اولادك حبيبي القلب انت بال 2012، ومن حبي لسوريا ولوطني يعني. من حبك مستوحى يعني مستوحى من موقف وطني ولا موقف سياسي هاي التسميات صراحة؟ وطني. وطني. نعم. بتحكي سياسة ولا ما بتحكي سياسة؟ ما بحبها. ما بتحكي سياسة. شو بدي؟ بس كان عندك مواقف، في إلها اهل يعني. في كان عندك مواقف مؤيدة ببعض المطارح بمحل بالازمه؟ لا كلها مؤيدة، ما عندي مواقف، موقف واحد، يا بتكون هيك يا بتكون هيك. كيف؟ شو اللي هيك يعني؟ محب لجيش بلدك ولا قائد بلدك. هيك يعني، بس تقعد مع عالم معارضة بتقول لهم انا لا هون ولا هون. اف يعني بتكذب، منافق يعني. منافق. منافق. طيب شو بتدندن لابنك الوطن؟ وطن كورد. ما بعرفها. ما بتعرفها؟ عم بمزح. يلا. والله من طيبتي سميت ابني وطن، تمنيته يكبر وطن يحافظ على هالوطن. سألني بابا شو بتعني كلمة وطن، رديت يا بي سوريا هي الوطن والوطن سوري. ايوه. خليني اقول انت اكثر انسان بيطلع عليه اشاعات، بيطلع عليه كثير اشاعات، واشاعاتك غريبة. اليوم بقول اكل، اليوم بيقولوا حسام جنيد اكل قتله، اليوم بيقولوا طلعت انت ومرتك، بعتقد من بعد بس ما في حدا بده يقتلني يعني. ليه؟ ليه في ناس بيقولوا انه في انه في ناس هلا اشاعات تطلع كثير، بس انه حدا بده منك معرض ليه ما معك بادي جارديه؟ ليش شو بدي فيهم؟ ما مع ليه ما معك بادي جارديه؟ اول شغله انا هاي القصص ما بحبها، بس في ناس بيعملوها ك package للنجوميه. ليه؟ هيك الاطلاله الشرسة والهيك. ضد انا هيك. تخيلوا انا طالع اغني على المسرح وحاطط لك والله 9/14. لا ولا والله سكة حالة فرجينا سلاح، شو بك يا زلمة؟ مسرح هذا. اف. طيب في مرة طلع عليك انك اعتزلت الفن، مرة طلع عليك انك انتحرت وقصيت شرايين ايدك. يا لطيف. ايه والله، ومرة قريت انه خطفوك وشو، اي وحده منهم صح؟ كان في يحكوا اللي بدهم والله، ولا وحده. ولا وحده صح اكيد. يحكوا بدهم. اخر اشاعة كان خبر هروبك على الامارات بسبب الخدمة العسكرية. هلا هذا الموضوع بيطالعوه كثير. اولا انا كنت بدبي. وقت اللي هلا انت بالامارات؟ انا بلبنان هلا. ايه مزبوط، ما انتبهت، sorry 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 يا ابو. انا طلعت حبيب قلبي على دبي، كان عندي حفلة. okay. طلع علي هاي هيدي الاشاعة، بعدين هو الي الشرف يعني انه انا اخدم بجيش بلدي يعني. خدمت ولا ما بقى عندك خدمة؟ خدمت. خلصت. فيك تسمعني medley؟ بحب انا سامحتك وسكه حلب، فيك تسمعني كلهم مع بعض؟ ايه يلا. ما لانه المشكل ما عندنا وقت نغنيهم كلهم يعني، غنيهم. هيدا شو بقى؟ هيدا السعدين هيفا. لا اسمع. هونيك ضيعة مساها بالعتم مغمور، والأرض بدها الفرج والناس محتارة. يوسف ومريم بالفقر قضوا شهور، بقلب مغارة عمر الدهر ختيارة. وتشوف مريم عوهج النور والبخور، نازل ملاك السما حامل لها بشارة. وتشوف مريم عوهج النور والبخور، نازل ملاك السما حامل لها بشارة. في طفل بده يجي عهالدنيا زيارة، فجأة وقف نور المعمور، خلى قصور الظلم عالظلم منهارة. عقد ما زعم الأرض عم يولدوا بقصور، ابن الإله يرتضى يولد بالمغار. من كل قلبي يا محبوبي سامحتك، بعيوني مع غيري يا الحبيب لمحتك وسامحتك. من كل قلبي يا محبوبي سامحتك، يا ولو بعيوني بعيوني مع غيري يا الحبيب لمحتك. تنسى العشرة وتنسى الماضي، قلبي كان بحبك راضي. تنسى العشرة وتنسى الماضي. وبلا إله. أشعل النار يا ولد. يلا. اسمع. ول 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 ول. نحن سلم الجد الجد، جبل عالي نهد وهد. نحن كبار نضل كبار، ما نتمرجل على الصغار. ول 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 ول. اسمع يا ابن الحداد، اسمع. يلا. ما اريدك ترجع يمي وتسامرني، ما اريدك من ايدك، كل شي صاير يا محبوبي من ايدك. ما اريدك، ما اريدك ترجع يمي وتسامرني، ما اريدك، ما اريدك من ايدك، كل شي صاير يا محبوبي من ايدك. مو طالع بيدي الا صلي وادعي لا الله. مو طالع بيدي الا صلي وادعي لا الله. إذا هشام يصيبه مكروه وياخد روحي ما حلا، أو سكة حالك مفتوحة وحبيبي بحالك ساكت. آه العندي مسموعة في حر. يلا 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 يلا. ايوه ايوه يلا. والله. يلا يلا. ايوه. يلا اسمع سوا. حبيبي بكف عنيني عنينك يكويني، مثلي ومثلك في عشاق، هذا يا اللي مواسينا. مو طالع بيدي الا صلي وادعي لا الله. مو طالع بيدي الا صلي وادعي لا الله. لو ضفره صعب ومكروه ياخد روحي ما حلا. يعني اليوم مع كل اللي صار منا صفر نفسيتك مثل الغنية. والله حاليا يعني طالما نحن عم نحضر هلا للشغل بالالبوم مجبور تكون ألف نفسيتي باذن الله. باذن الله. يعني شو بدك صفر نفسيتي؟ لا هلا بدنا نطلع لل break بصفر نفسيتي، okay بدي اطلع على break بصفر نفسيتي. انت هالغنية اول شيء لنقول انت ما كنت قبلان فيها، كسرت الارض، بس انت ما كان بدك اياها، مزبوط؟ انا ما كان بدي اياها لانه ليه؟ خفت من اسمها؟ خفت من الاسم بصراحة. وكيف بعدين اقتنعت؟ ميشيل ميرو مدير اعمالي طبعا بوجه له تحية، عرض علي للغنية، طبعا الاغنية هيدي من الحان محمد عيسى وكلمات ما زال مخرج الكليب ما بده يصورها، استاذ فادي حداد. اي ما بده يصورها كان. لا اعطيت الاغنية لفادي حداد، قال لي الاغنية ضاربه. وقت نحن كان موعد تصوير مثلا الاسبوع الجاي فينا نقول، قال لي انا بطلت صور الكليب، قلت له ليش؟ قال انا خايف من كلمة ترجع لي شخصيتي، اليوم بس شوفوا لفادي حداد بصير بيعمل لي هيك، بيعض على اصابعه ندم. بعد ال break خليكم مشاهدينا الكرام، رح نحكي شوي ورح نطلق غنية جديدة بعنوان فوتي بعلاقة لحسام جنيد. مين؟ صارت صفر نفسيتي على ال break. لما تركتيني ورحتي ومشيتي، وقف هالنبض بالقلب، وقف هالنبض بالقلب، وقف هالنبض بالقلب. صارت صفر نفسيتي، صارت صفر نفسيتي، صارت صفر نفسيتي، حياتي ما لا طعم، خيم ع قلبي العتم، بدي من الله دعم لترجع لي شخصيتي. صارت صفر نفسيتي، حياتي ما لا طعم، خيم ع قلبي العتم، بدي من الله دعم لترجع لي شخصيتي. صارت صفر نفسيتي. يلا يلا يا هشام. كنتي عصدري تخفي وتنامي، ونسيتي حبي وفيي، نسيتي حبي وفيي، نسيتي حبي وفيي، يا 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 والله قامت لقيامة، والله قامت لقيامة، والله قامت لقيامة، حياتي ما لا طعم، خيم ع قلبي العدم، بدي من الله دعم لترجع لي شخصيتي. صارت صبر نفسيتي، حياتي ما لا طعم، خيم ع قلبي العتم، بدي من الله دعم لترجع لي شخصيتي. صارت صبر نفسيتي. هي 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 ايوه. ولعت يا بيا. يا بيا. اسمع، قلبك معي مصادة والحلم انسرق، شو ذنبي حبك إلي، شو ذنبي حبك إلي، شو ذنبي حبك إلي، يا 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 اطلع حبر عوارة، يطلع حبر عوارة، يطلع حبر عوارة، حياتي ما لا طعم، خيم ع قلبي العتم، بدي من الله دعم لترجع لي شخصيتي. صارت صبر نفسيتي، وحياتي ما لا طعم، خيم ع قلبي العتم، بدي من الله دعم لترجع لي شخصيتي. صارت صفر نفسيتي. بعد break عودة لحسام جنيد باخر فقره. بس لاقول انه انت اخر سنتين مقضيها بالطيارة، جولات امريكا والله. حتى يعني بتخاف انت من الطيارة؟ كثير والله. بتخاف؟ يا لطيف. كيف بتروح امريكا؟ رعب رعب. حب باخذ حب. كم وحده؟ تنتين روحه وتنتين رجعه. 10 ساعات باخذ لي شي ظرفين حب ضمن الولايات. شو عم تحكي؟ ايه والله. شو بخاف، عندي خوف. مهدئه يعني حبوب. ما بخليه تقلع فيني وانا فايق. لا مستحيل. تنلقح يعني. يعني تنلقح على الاخر. وقعت ما وقعت ما بفيق. انا وحياة الله شفت اذا رحنا على قبرص ثلث ساعة بنام. ليش؟ خلص بس عندك. هو بيسافر معي. لا ايه عندي رفقات اول ما تقلع الطيارة بتلاقي وبتغط بتوعيني الله. ايه والله العظيم. خلص انت الجو تبع الطيارة بنعسك. شو احلى شيء بالعالم. ما زال وحياة الله كنا رايحين على دبي بشي جمعتين هيك عم تعمل الطيارة بس بعيد. قال لي زلمة انت حسيت انه الطيارة اللي قلت له ولا شيء وحياتك. هاي انا هيك على الحب. ايه بس انا بدون شيء. لا انا دغري بنلقح معلم، دغري بنام والله حلال. قال له الكابتن عمل لك برمي بعدني نعسان. ايه قلت له اذا في مجال للكابتن لا تكمل النوم. طيب ليك هالمرة ساعة بحدك واحد بخاف كمان؟ مرة ساعة مو بخاف، احذر شو انا بس لازم يكون في حدا حدي مشان اذا ما دارت الحبة اتكمش فيه. لا عم تمزح والله. مين ما كان معقول ما تاخذ لو واحد ما بعرفه بتكمش فيه او بعبطه او بخليه يرص لي على راسي. يرص لي؟ يعني يضغط. ايه فهمت عليك. لك شو بك هشام؟ لا لا يرص لي على راسي. يرص يعني. بس ليه بده يضغط لك؟ شو بتعمل هالشغلة؟ ما بعرف، يمكن اذن وسطى او شيء. okay. قاعد واحد قلنا له ممكن تغير بينك وبين ميشيل المقعد، قام قال لي لا sorry، هو المكان فاضي يعني. قلنا له قال sorry. قلت له لميشيل الله يعيننا على هلا بس اقلع بمسك بايده شوي. والله يا معلم هي طلعت هالطياره ما طلع الزلمة بخاف اكثر مني. وبيروح بيتكمش فيني وبيبلش يدعي ادعية ما بعرف شو رب اللي خلقنا. لك يا زلمة قوم، طيب يا قوم انت يا بقوم انا، لا انت بتقوم ولا انا بقوم، ما الزلمة ما تركني. اجروا عجلك، يا بتوقع فيكم سوا يا ما بتوقع، ما فرق لي. ما خلاني نام. طيب خليني اقول شغله، انه انت اليوم رح تطلق جديدك من برنامجك، من برنامج من لهون وبس رح تطلق غنية جديدة، متوقع لها انه تضرب مثل صفر نفس. والله هلا مبدئيا اول اللي سمعته انا من الشباب من فرقتي. أيوة. الشباب طبعا الاغنية رح تكون فوتي بعلاقة. نعم. الحان وكلمات؟ الحان سليم سلامه وكلمات فادي ابو شربل. وجهنا التحية بدون استثناء. انا اخذ من الكل على فكرة هلا بالالبوم، يعني من سائر وماهر العلي، من فضل سليمان كمان وجه له تحية، حياة اصبر، من كثير عالم، حازم كرم. تختم لنا حلقة الليلة هلا فورا لك. شكرا حسام جنيد، حللت نجما كبيرا حبيبي انت. فوتي بعلاقة مشاهدينا الكرام من لهون وبس لكم cadeau من حسام جنيد. بنشوفكم جمعه الجاية بحلقة جديدة. Au revoir et merci. يمكن ما نرجع نحكي، اعطيني وعد ما تبكي، فرجيني هاك الضحكة اللي بحبها انا. اوعك تزعلي مني وتحكي لغيري عني، عيش العمر وتهني ونسيني انا. فوتي بعلاقة او صداقة ما تخلي جواتك نقص، كوني القوي منا هي تبكي لو خسرت شخص. فوتي بعلاقة او صداقة ما تخلي جواتك نقص، كوني القوي منا هي تبكي لو خسرت شخص. اعتبري المرأة كله احتارة والدنيا عط. يلا يلا تبقي لغيري صرتي بقلبي مثل ما كنتي، اسمك حسمي بنتي تأتذكرك. هيدي الحقيقة المرة نترك بعض بالمرة، وتصفي انت حرة قلبك لا إليك. فوتي بعلاقة أو صداقة ما تخلي جواتك نقص، كوني القوي بمنا هي تبكي لو خسرت شخص. فوتي. هي تبكي لو خسرت شخص. اعتبري المرض كله احتارى، والدنيا عطيتنا دار.